باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. مطرانية الأقباط الأرثوذكس بالجيزة تحت رعاية صاحب النيافة الحبر الجليل الأنبا دوماديوس، كنيسة السيدة العذراء والأنبا إبراهام تقدم تحت إشراف القمص بولس السمعان قصة حياة القديس العظيم الأنبا إبراهام، قديس القرن العشرين. جميل برسوم. يا معلم رفائيل، انت اللي علمتني كيف تريم التسابيح الكنسية، وانت احسن تلميذ عندي في كتاب كنيسة دلجة، وان شاء الله ملوي كلها واسيوط هيعرفوا قيمتك لما تكبر. البركة فيك يا معلم رفائيل. انت بتتقدم يوم عن يوم يا بولس يا ولدي. طيب ها قول لي، حفظت المزمور اللي قلت لك عليه؟ ايوه يا معلم، اسمعوا. سمعوا. لكلماتي اصغي يا ربي، تأمل صراخي، استمع لصوت دعائي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي يا رب. بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أوجه صلاتي نحوك وأنتظر. حلو قوي، حلو قوي، شاطر. يبقى انت كده التسابيح والألحان ومردات الكتاب المقدس 10 على 10، والحساب والقبطية والعربية. بتتقدم يوم عن يوم وهتبقى عالي العال. الله، مالك يا بولس؟ أمي تعبانة قوي يا معلم رفائيل. هي لسه تعبانة يا بولس يا ولدي؟ سايبها تعبانة وقلبي بيتقطع علشانها. تعرف تقول لتكن يا رب مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض؟ لتكن يا رب مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. قول يا يسوع وقوم بينا نروح نشوفها. اهلا يا معلم رفائيل. اهلا بيك يا ابو بولس. ام بولس ربنا يشفيها لك. سلامتك يا أم. الله يسلمك يا ولدي. شد حيلك امال يا ام بولس. اهلا يا عم رفائيل، اتفضل. بولس عامل معاك ايه؟ عالي العال، شاطر الجو في حفظ الالحان والتسابيح القبطيه والحساب. تشرب ايه يا معلم؟ اي حاجه يا ابو بولس. انت بتتألم يا أم. الألم يا بولس بيخلي الإنسان يرتفع لفوق بعيد عن الأرض. ما تتعبش والدتك يا بولس، ويا ريت تسمع حاجه من اللي انت قلتها لي في كتاب الكنيسه، او اقرا لنا شويه من الكتاب المقدس. حاضر. أمل يا رب أذنيك، استجب لي لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي لأني تقوى يا إلهي. خلص أنت عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب أرفع نفسي، لأنك أنت يا رب صالح وغفور وكثير الرحمة لكل الداعين إليك. أمي راحت فين يا معلم رفائيل؟ مجد ربك يا بولس. قوم يا ولدي قوم، ده انت ما اكلتش بقالك يومين وبعدين والدتك تزعل منك. لازم تخلي قلبك عامر بالايمان. ازاي يا معلم رفائيل؟ بالصلاة والصوم وقراية الكتاب المقدس. القلب الفاضي يدخله ابليس بسرعة يسكن فيه، لكن لو قلبك عامر بالايمان مش هيبقى فيه مكان لاي شر يدخله. فهمت يا بولس يا ولدي؟ ايوه فهمت يا معلم رفائيل. طب يلا يلا كلك لقمة ويلا نروح الكنيسة. في تنبرس هي
جميل أن يصير الإنسان مقدسا للرب حينما يعطي كل وقته وكل حياته لمحبة الله والناس. مبروك يا بولس. الله يبارك فيك يا معلم رفائيل. النهاردة رسمتك شماس على ايد الانبا يساب، حطيتك على اول طريق الفضيلة والتقوى. ازاي يا معلم رفائيل؟ النهاردة اترسمت شماس وعندك 15 سنة، يعني هتبقى قريب جو من الكنيسة، وده يخليك تستمر تنمو في احضان الفضيلة والتقوى. ما انا برضو هفضل تلميذك يا معلم رفائيل. لازم تخرج من توبي وتلبس توب الكنيسة وتتعلم اكتر واكتر من الكتاب المقدس بتفهم روحي. ربنا يساعدني ويقدرني. ملابس الشماس اللي انت لابسها دي تمنها غالي قوي. ازاي يا معلم؟ اول واجبات الشماس خدمة الفقراء وتوزيع الصدقات والكرازة بالانجيل، يعني خدمة اجتماعية ودينية. والشموسية هي الدرجة الثالثة من الدرجات الكهنوتية. ربنا يساعدني على خدمة الفقراء وتقديم الصدقات. اهي دي خدمة اجتماعية. ويساعدني على الكرازة بالانجيل. اهي دي بقى الخدمة الدينية اللي انا محتاجك ليها. ازاي يا معلم؟ بولس يا ولدي، ايام غربتي على الارض معدودة، وشايف ان محدش هيقدر يدير كتاب الكنيسة زيك. عايزك يا ولدي تقعد مكاني وتكمل رسالتي في كتاب الكنيسة وتعلم اولاد الكنيسة زي ما اتعلمت. ربنا يديك الصحة والعافية ويخليك لنا يا معلم. وعدني يا بولس، عايز اطمن ان كتاب الكنيسة في ايد امينة. الكتاب يا ولدي زي الارض الصالحة، ترمي فيها البذرة تطرح ثمرة. اوعدني. اوعدك يا معلم رفائيل. أول درس يا أحبائي النهاردة هو عن الإيمان. وقبل ما نتكلم عن الإيمان هنقف كلنا ونصلي على روح معلمنا مرتل كتاب الكنيسة المعلم رفائيل. يلا اقفوا ونصلي مع بعض. أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك. احنا كلنا بنتولد وقلوبنا الصغيرة دي فاضية زي الكوباية. شايفين الكوباية دي؟ الكوباية دي فاضية، تبقى معرضة لأي حاجة تقع فيها أو توجعها. لكن لما تبقى مليانة تبقى راسخة تقيلة، محدش يقدر يزعزعها. اهي قلوبنا كده لما تبقى مليانة بالإيمان محدش يقدر عليها. طيب ونملاها بالإيمان ازاي؟ بكل وثائق النعمة والخلاص: الصلاة، الصوم، قراية الكتاب المقدس، وعمل الخير، وعمل كل حاجة للفقير والمحتاج. ليه يا ولدي؟ انا قصرت معاك في حاجة بعد وفاة امك؟ ليه عاوز تسيبني وتدخل باب الرهبنة؟ الرهبنة يا ابوي هي حياة الملائكة، وهدخل دير المحرة اقرب دير ليا، وكلهم هناك بيحبوني لما كنت بعمل لهم زيارات مع تلامذة كتاب الكنيسة. ليه بس يا ولدي؟ كان نفسي اجوزك بنت عمك وتقعد معانا هنا. انا خدمت شماس، عكفت على خدمة الفقراء وتوزيع الصدقات، وخدمت في كتاب الكنيسة حسب وعدي للمعلم رفائيل. يعني عملت اللي عليا من الناحية الاجتماعية، فاضل لي بقى الجانب الروحي. الجانب الروحي ممكن برضو ننميه هنا. الحياة الدنيا يا ابوي والتزاماتي بالحياة الدنيا خدت من وقت الكثير. عايز اتفرغ شوية الحياة الروحية، عايز اقعد في خلوة مع الكتاب المقدس ادرسه وافسره. عايز اعيش جوا حنان مسيحي عشان يعوضني عن حنان امي. عايز اكرس حياتي الرب.
يا أحبائي رهبان دير المحرج، أني جمعتكم اليوم لأن الأخ بولس اجتاز فترة اختباره وشهدتوله كلكم، وأصبح موضع حب واحترام كل راهب فيكم، تواضع ومحبة الغير ومحبته للفقراء والغرباء. ودلوقتي أنا عاوز رأيكم لسيامته راهب، وإذا أجمعتم بالموافقة هتكون رسامته راهب باسم بولس الدلجاوي المحرجي. ها ايه رأيكم؟ على البركة ان شاء الله. على البركة يا سيدنا، موفقين ربنا يبارك ان شاء الله. شرفت مني يا كلاتها يا ابو بولس. يا سيدنا الراهب بولس وصل مطرانية المنيا. طيب خليه يتفضل يا جرجس. اتفضل يا ابونا بولس. سلام والنعمة يا سيدنا. سلام ونعمة يا ابونا. يا ابونا بولس، انا دعيتك للمنيا بعد صيامتك راهب عشان تساعدني في إدارة مطرانية المنيا. يا سيدنا الأنبا ياكوبوس، أنا في خدمتك وخدمة أهل المنيا. خلاص، والأخ جرجس هيساعدك في كل طلباتك. أنا تحت أمره يا سيدنا وفي خدمتك يا أبونا بولس. أقدر أباشر عملي يا سيدنا؟ طيب، مش لما تستريح شوية الأول؟ مشتاق يا سيدنا، مشتاق أشوف أهل المنيا يا سيدنا. هم كمان مشتاقين يشوفوك، وهتلاقيهم في انتظارك من الصبح لما عرفوا انك انت جاي. دول قاعدين قدام المطرانية من امبارح بالليل كيف يوم العيد. اتفضل يا ابونا بولس، عاوز تبتدي منين؟ نشوف شعبنا المسيحي اللي قدام المطرانية من امبارح بالليل، وبعدين نعمل زيارتنا للأسر المسيحية. عن إذنك يا سيدنا. اتفضل يا ابونا بولس. يا عم عزيز، ازيك يا عم عيد؟ يا ابونا بولس، انت حولت دار المطرانية لدار للفقراء والايتام، ووزعت نص فلوس المطرانية على الفقراء والمحتاجين. مغبوط هو العطاء اكثر من الاخذ. الناس محتاجة، بس فيهم مش محتاجين وبرضه بتديهم. من يوم ما كنت شماس في دلجة وانا عارف احوال الناس في المنيا، وليهم عندي معزة خاصة. ايوه، بس المطرانية كده هتفلس. ما تخافش، العطا زي ينبوع المية، كل ما تاخد منه يزيد ويفيض اكتر واكتر. كلامك حلو يا ابونا بولس. ها، يلا بقى عشان تستعد. استعد لايه؟ انت نسيت ولا ايه؟ بكرة الحد ميعاد صيامتك جسيس على كنيسة المنيا، وهتمسك وكالة المطرانية كمان زي سيدنا ما قال. صحيح، هو بكرة الحد. امال ايه؟ وسيدنا داعي كل شعب المنيا والبلاد المجاورة وكل زمايلك في الرهبنة في دير المحرج عشان يحتفلوا بيك في اليوم ده. ربنا يدبر ان شاء الله. الذين يوصلون معهما كلمة الحق باستقامة عن بهم على بيعتك المقدسة يرعون قطيعك بسلام. اشكر يا رب القمامس والقسوس والشمامس الأرثوذكسيين. يا رب. ايه ده يا عم جرجس؟ اهل المنيا كلاتهم مجتمعين، الفقراء والمحتاجين. طبعا جسيس المنيا ووكيل المطرانية بيقعد معاهم ويلبي طلباتهم. دول هيكسروا باب الكنيسة يا ابونا. شيطان المجد الباطل، شيطان المجد الباطل، انا عبدك الخاطي، انا عبدك الخاطي، شيطان المجد الباطل، شيطان المجد الباطل. عاوز تسيبنا ازاي يا ابونا بولس؟ ده انت بقالك معانا 4 سنين، وشعب المنيا كله بيحبك ومتمسك بيك. شيطان المجد الباطل يا سيدنا بدأ يتسلل جواي، حاسس اني ارض بور جفت روحي. العمل والحياة الدنيا مش مدياني وقت للخلوة الروحية. عجيبة يا ابونا بولس. عاوز ارجع الدير اقعد مع نفسي افتش فيها،
اجيمها افحصها يا سيدنا. عموما يا ابونا بولس، اقدر اقول لك لقد رأيت اكثر مما سمعت. اللي تشوفه يا ابونا. ما تزعلش يا سيدنا ياكوبوس، شيطان المجد الباطل مش عاوزه يتسلل جواي. مادام رجوعك للدير في خلاص نفسك، يبقى اللي تشوفه يا ابونا بولس. فرح الآباء الرهبان بعودته إليه، وكان أغلب الوقت معتكف بقليته، مواظب على الصوم والصلاة. وفي سنة 1866 تنيح رئيس الدير، واتفق رأي الرهبان على ترشيحه رئيس للدير، وبموافقة البابا ديمتريوس الثاني تسلم مسؤوليته الجديدة. وشهد الدير نهضة روحية ومعمارية، وسعى إلى تحسين أحوال الدير الداخلية، فغرس كروم كتيرة ورمم المتهدم من مباني الدير. وفي مدة رئاسته زاد الإقبال على الرهبنة، وكان عدو الخير بالمرصاد، فوجد أن الكرم ينمو، واستغل بعض الرهبان صغار النفوس فرصة، فهجموا أبيهم القديس واعتبروا الأعمال الخيرية إسراف، واتهموه بتبديد مال الدير، واشتكوه للأنبا مرقس قائم مقام الكرازة المرقسية. وتحت ضغط منهم تم عزل الأب بولس من رئاسة دير المحرق، بعد أن أمضى 5 سنوات في رئاسته وبصحبته 4 من تلاميذه المخلصين. ترك الدير تشيع دموع البائسين وتودعه مئات الأرامل والأيتام، وتوجهوا إلى دير الأنبا بشوي، وبعدها إلى دير البراموس، والتقوا مع الأب يوحنا الناسخ رئيس الدير، فرحب بقدومهم وأعطى كل منهم اللاية للعبادة. وبعد نياحة الأنبا إيساك أسقف الفيوم والجيزة أصبح كرسي الأسقفية خالي، فوافق البابا كيرلس الخامس على سيامة القس بولس أسقفا لإبراشية الفيوم والجيزة باسم الأنبا إبراهام، وذلك في يونيو 1881 ميلادية. أنبا إبراهام مرة واحدة أسقف الفيوم والجيزة؟ يا بولس يا غبريال، شعب الفيوم متعلق في رقبتك أمام الله. بكرة تقف يوم الدينونة أمام الله وتقدم كشف حساب، مش بس عن نفسك، لا، عن كل واحد من الشعب. يا حملك التقيل يا إبرام، اسندني يا رب، اسندني، ساعدني يا رب. يا أحبائي، الكنيسة مفتوحة كل يوم، وباب المطرانية مفتوح للمحتاج في كل وقت، وباسم يسوع المسيح طلباتكم كلها مجابة. ربنا يخليك، ربنا يخليك يا سيدنا. يا سيدنا، أنا مش من هنا وليه طلب عندك. أؤمر يا ابني. مرتي ولدت وكنت عاوز جنيه واحد أجيب لها شوية طلبات. آخر جنيه في المطرانية كلها اهو، خد ده من نصيبك. يا سيدنا الفلوس في المطرانية خلصت. ربنا يبعت يا ابونا عبد السيد. تعال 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 تعال، انت باين عليك تعبت مع الدكاترة. ده اتولد أخرس يا سيدنا. لكن ما تخافش، تعال الكنيسة كل يوم وصلي معانا، وكل ما تسمع الشعب بيقول كيرا ليسون قول معانا كيرا ليسون. هتقول بإذن الله، هتقول كيرا ليسون إن شاء الله، باسم يسوع هتقول كيرا ليسون. الحقني يا سيدنا، يا سيدنا، يا سيدنا. في ايه يا ابني؟ انا مش اديتك الجنيه اللي طلبته؟ ايوه يا سيدنا، لكن القسيس اللي كان واقف معاك ده ابونا عبد السيد وكيل المطرانية جري وراي واخد مني الجنيه واداني ريال. يصح كده برضه؟ لا ما يصحش يا ابونا. نعم يا سيدنا. انت اخدت منه الجنيه؟ أيوة يا سيدنا. ليه يا ابونا عبد السيد؟ يا سيدنا ريال كفاية، يقدر يجيب منه كل طلباته ويفيض منه كمان.
هو لما طلب جنيه واحد، وده كان آخر جنيه في المطرانية، يبقى من نصيبه، وربنا رايد إنه ياخده. اتفضل يا سيدنا، الجنيه اهو. هات يا ابونا، خد يا ابني الجنيه بتاعك. خد بقى الريال بتاعكم يا سيدنا. لا، خلي الريال اللي خدته من ابونا عبد السيد عشان ما تزعلش منه. يلا مع السلامة، روح لمراتك. يا ابونا، احنا سيبنا كل شيء وتبعنا المسيح من اجل حياة روحية وخدمة المحتاج. في ناس يا سيدنا مش محتاجة وبتدعي الفقر وبيستغلوا كرم نيافتك. دي فلوس ربنا وهو قادر على حمايتها. ما تزعلش مني يا سيدنا، نيافتك عندك موهبة العطاء. على فكرة يا سيدنا، الجواب ده جاي لنيافتك النهاردة. افتح واقراه. حاضر. ايه ده؟ بسم الاب والابن يا مخلص يسوع المسيح، مغبوط هو العطاء اكثر من الاخذ. في ايه الجواب يا ابونا؟ دي حوالة بريدية ب10 جنيه وارداب بقمح. مش قلت لك ربنا مش هينسانا؟ دي نعمة يسوع. بقول لك محدش طلب منه حاجة ورجعه فاضي. كل اللي عاوز حاجة يروح ياخدها على طول، ما بيسألش عايزها ليه ولا في ايه. يعني احنا التلاتة ممكن نعمل عليه لعبة وناخد اللي احنا عاوزينه، وهيدينا اللي نطلبه اي مبلغ عايزينه. طب اسمعوا، انتوا الاتنين تروحوا له وانا هستنى هنا، انتوا تدخلوا عليه وانتوا بتعيطوا وتقولوا له يا سيدنا احنا 3 اصحاب ملناش حد، ما بنفارقش بعض ابدا وحن على كدنا. امال فين التالت بتاعكم؟ مات يا سيدنا الاسقف، ربنا يرحمه ويرحمنا كمان، ولا معانا حج الكفن ولا تكاليف الجنازة. هو مات؟ طيب يكفيكم كام عشان تدفنوه وتعملوا اللازم؟ 10 جنيه يا سيدنا. اتفضل 10 جنيه اهي، وهاتوله كفن عليه القيمة واعملوا اللازم. متشكرين يا سيدنا، متشكرين يا اعظم اسقف جه الفيوم. سلام ونعمة يا سيدنا. شفتني لما دخلت عليه وانا بعيط؟ الله، ما انا كمان كنت بعيط. يلا بينا نفرح صاحبنا وناخد 10 جنيه نهيص بيها النهارده ونجزمها على الثلاثة. اهو قاعد مستنى اهو. افرح يا ولي، جبنا 10 جنيه اهي بص بعينيك، شوف 10 جنيه يا ولا جو. الله، انت بتستعبط. وليه لا يا خبر، ده ما بيتحركش، ده باين مات. سامحني يا سيدنا الاسقف ابراهيم، سامحنا وخد الفلوس بتاعتك اهي. خلاص، امر الله نفذ. خلوا 10 جنيه معاكم واعملوا جنازة تليق بيه. فلوس الغلابة والمساكين ربنا لازم يحافظ عليها. دول يا سيدنا 200 جنيه اهل الفيوم اتبرعوا بيهم عشان نبني المطرانية الجديدة. ومالها المطرانية القديم؟ ما هي كويسة. احنا عندنا فرش جديد في المخزن جاي هدية للمطرانية، والمطرانية الجديدة هتليق بالمقام لما الزوار يجوا يزوروا نيافتك. اللي عاوز يجي يزورني على كده اهلا وسهلا. فيه زوار كبار بيجوا يزوروا نيافتك، وقريب قوي هيزورك قيصر روسيا. طب هات يا ابونا،
ربنا يطرح فيهم البركة. كرياليسون كرياليسون يا رب ارحم، كرياليسون كرياليسون ارحمنا يا الله، كرياليسون كرياليسون اسمعنا وارحمنا، كرياليسون كرياليسون كرياليسون. دي رسومات المطرانية الجديدة يا سيدنا. حلوة قوي. وأبناء الفيوم اتفقوا مع المقاول عشان يبتدي شغل البنى في الوقت اللي تحدده نيافتك. على بركة الله يبتدوا. المقاول هيبدأ البنى بال200 جنيه اللي شايلينهم عند نيافتك، ولو عجزنا في حاجة أهل الفيوم هيكملوا من معاهم. قل لهم خلاص أنا بنيت. يعني إيه يا سيدنا؟ بنيت إيه؟ بنيت لكم مسكن في المظال الأبدية فوق في السماء. نيافتك وزعت ال200 جنيه على الفقراء والمحتاجين. انت اديتني ال200 جنيه من هنا، ودخل عليا 4 تجار شركة محلهم اتحرك باللي فيه، ومحتاجين 200 جنيه بالتمام عشان يبدأوا التجارة بتاعتهم من جديد. واديتهم ال200 جنيه يا سيدنا؟ امال كنت عاوزني اردهم؟ ما ساعدهمش. ما تخافش يا ابونا عبد السيد، الاسقفية هتتبني بإذن المسيح. مالك يا بنيتي؟ قولي لي بس مالك. خطيبي يا سيدنا، خطيبي هيفك الخطوبة لو ما جبناش العفش اللي اتفقنا عليه. وكنتم محددين ميعاد الفرح؟ ايوه يا سيدنا، من شهر فات وما قدرناش نجهز. ووالدك ووالدتك؟ امي ماتت وانا صغيرة، ابويا على قد حاله يا سيدنا. طب خدي ادي مفتاح مخزن المطرانية، ونجي العفش اللي يعجبك. لا يا سيدنا، تنفسخ خطوبتي وما خدش عفش المطرانية. اسمع الكلام، ابن الطاعة تحل عليه البركة. يلا انزل المخزن ونجي اللي انت عاوزاه، وخد الاخ رزق معاكي يفتح لك وينجي لك. يا رزق. نعم يا سيدنا. انزل مع بنتنا افتح لها المخزن تنجي العفش اللي هي عاوزاه. حاضر يا سيدنا، اتفضلي. الله، ايه رأيك يا عم رزق في الكنبة دي؟ حلوة جوي. والدولاب ده حلو جوي. حلو، خديه. واخد دي كمان، ودي يا عم رزق بص. الله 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 الله، تاخدي ايه؟ انتوا بتعملوا ايه هنا؟ ودخلتوا هنا ازاي؟ سيدنا اداني المفتاح وقال لي خد اللي انت عايزاه. يعني ايه؟ مش فاهم. اصل خطيبها هيفك الخطوبة لو ما جابتش العفش اللي اتفقوا عليه. وانت بتعمل ايه معاها هنا؟ ما هو سيدنا رجال يا ابونا عبد السيد. تاخدوا العفش بتاع المطرانية الجديدة؟ اعمل ايه؟ ما هو سيدنا اللي قال. هو اني كنت اعرف حاجة؟ ها، ننجي ولا نمشي يا ابوني؟ خلاص يا بنتي، خدي اللي انت عاوزاه. هو انا اقدر اعترض على كلام سيدنا؟ ما تزعلش يا ابونا عبد السيد، اهي الاسقفية اتبنت وبقت حاجة حلوة خالص. ربنا يديك طولة العمر يا سيدنا وتفضل منورها. وعاوز انبهك لحاجة، اللي كان ماشي في المطرانية القديمة يمشي هنا كمان. الابواب تفضل مفتوحة للفقير قبل الغني، وجلسة قراية الكتاب المقدس هتفضل زي ما هي كل يوم في الكنيسة. حاضر يا سيدنا.
يا سيدنا. تعالى يا رزق. اهدي. ده الحمام اللي طلبته بنيافتك على الغدا. نفسي اشتاقت للحمام. طيب خليه لبكرة، وهات لي حتة جبنة وشيل الحمام لبكرة. حاضر يا سيدنا. رابع يوم يا سيدنا اجيب لك الحمام وتقول لي شيله لبكره. ايوه يا رزق، بس الحمام نتن وبيجي الدود يرعى فيه. ايوه يا سيدنا لازم ينتن، ده رابع يوم. كل الآن يا نفسي هذا الطعام الشهي. مش ده الحمام اللي اشتهيتيه؟ ليه يا سيدنا بتعمل في نفسك كده؟ الجسد بيشتهي حاجات كتيرة يا رزق، وشهوات الجسد ما بتنتهيش. الجسد من التراب وإلى التراب يعود. الروح تشتهي ضد الجسد، والجسد يشتهي ضد الروح، وهذان يقاومان أحدهما الآخر. ده كلام الكتاب المقدس. بولس الرسول بيقول: أقمع جسدي وأستعبده، حتى بعدما كرست للآخرين لا أصير أنا نفسي مرفوضا. فهمت يا سيدنا. أجيب نيافتك جبنة قريش برضو؟ أيوة يا رزق. سلام والنعمة يا سيدنا. سلام يا ابونا عبد السيد. مفتش المساحة الإنجليزي مستر كريج جه عاين زمام الأسقفية وخلاهم 6 فدادين بس. ازاي ده؟ الأسقفية لها 35 فدان، ازاي يخليهم 6 فدادين؟ هنتصرف ازاي يا سيدنا؟ هطلب مستر كريج اشوف ايه الوضع. اديني مستر كريج في إدارة المساحة. اهلا يا مستر كريج، انا اسقف الفيوم والجيزة. اهلا بيك. الاسقفية لها 35 فدان، ازاي تخفضهم ل6 فدادين؟ يعني ايه كفاية علينا 6 فدادين؟ انت بتديني حاجة من عندك؟ ده وقف الاسقفية. اسمع يا مستر كريج، ان ما رجعتش زمام الاسقفية 35 فدان زي ما كانوا، انا هتصل بالحكم دار يشوف الوضع ده، وان ما كانش هوصل الموضوع للخديوي توفيق بنفسه. حي هو اسم الرب. مع السلامة. أول مرة أشوف نيافتك ساير. الأسقف يجب أن يكون يقظا. يقول الكتاب: وعلى أسوارك يا أورشليم أقمت حراسا لا يسكتون. يعني ايه مصر على موقفه ودماغه ناشفه؟ بعد اذنك يا حضرة الحاكم دار، انا هستأذن من سيدنا البابا وارفع مظلمتي للخديوي توفيق بنفسه. مع السلامة. ربنا هيعرف شغله معاه مستر كريك ده. الخديوي توفيق بنفسه؟ هي زيارة الخديوي سهلة يا سيدنا. ربنا يتولى اسقفيته يا ابونا عبد السيد. بعد اذنك يا سيدنا. في ايه يا رزق؟ اشارة من المديرية يا سيدنا. افتحها واجراها يا ابونا عبد السيد. حي هو اسم الرب، باسم الاب والابن والروح القدس. حي هو اسم الرب. خير يا ابونا. انا كنت بتعجب ازاي يا سيدنا هتروح تقابل الخديوي توفيق. الإشارة بتقول الخديوي توفيق جاي الفيوم بنفسه وهيزور القبرشية وأسقف الفيوم الأنبا إبرام. امتى يا ابونا؟ بعد بكرة يا سيدنا، ولازم نعمل استعدادنا. حي هو اسمه. حي
اهلا بيك انبا ابراهيم. اهلا. الفيوم واسقفية الفيوم منورة يا جناب الخديوي. نحن سمعنا عنك كتير انبا ابراهيم، يقولون انت رجل مبروك، انت تصنع معجزات. ايفيت الله وحده هو اللي بيعمل، ومن محبته بيستخدم ضعفي في هذه المعجزات. عندما سمعنا عنك كنا نظن انك تعيش في قصر، ملابس مزركشة مذهبة زي اساقفة اوروبا، فرنسا، ايطاليا. جناب الخديوي، انا ليا مظلمة عند جنابك. قول انبا ابراهيم، قول مظلمتك. في 35 فدان في زمام اسقفية الفيوم. مستر كريج مفتش المساحة الانجليزي خلاهم 6 فدادين بس، والموضوع بقاله كام شهر ومستر كريج مش راضي يرجع زمام الاسقفية زي ما كان. انجليزي خرسيس يريد عمل فتنة بين مسلم قبطي، نظام فرخ تسد. لا، بأمر مننا نحن خديوي توفيق 35 فدان زمام اسقفية فيوم ارجع زي ما كان، ومستر كريج ينقل بعيد عن فيوم، ينقل الى السودان. مبسوط انبا ابراهيم؟ باسم رعيتي نشكرك يا جناب الخديوي. اذكرني في صلوات. نحن نذكر السلاطين والجند والرؤساء في كل صلواتنا. عظيم، اول مرة اسمع هذا. يقول الكتاب المقدس: فاطلب اولا ان تقام صلوات وابتهالات وطلبات وتشكرات لاجل جميع الناس، لاجل الملوك وجميع الذين هم في منصب، لان هذا حسن ومقبول عند الله. انت راجل مبروك انبا ابراهيم. يا احبائي، انا جمعتكم النهارده بعد مرضي مطال اكتر من 1.5 شهر. جمعتكم عشان اقول لكم ابرشية الفيوم والجيزة امانة في رجبيكم. تفضل الابرشية ابوابها مفتوحة لكل محتاج، للأرامل واليتامى والفقراء. الديانة الطاهرة النقية عند الله الآب هي افتقاد الأرامل واليتامى في ضجهم، وحفظ الإنسان نفسه بلا دنس. السخاء في العطاء، أن تعطي قلبك كما قال الرب: يا ابني اعطني قلبك. ولما تدي قلبك تدي كل حبك ومشاعرك، وان اديتوا للناس قلوبكم وحبكم هتعملوا كل شيء من اجله. المحبة ليست بالكلام ولا باللسان، بل بالعمل والحق، وكل واحد يكون امين على وزنته، وبها يدخل الى فرح سيده. يا ترى يا يسوع، انا رعيت ابناء اسقفيتي ولم يهلك احد. عاوز انطلق لطبيبي وحبيبي يسوع، عاوز استريح في احضان قديسيك. يا اخوتي، بطلب منكم تخرجوا كلكم برا اوضتي وتقفلوا علي الباب وتسيبوني لوحدي مع حبيبي يسوع. صلوا المزامير مع بعض، وبعد نص ساعة افتحوا علي الباب عشان اصلي معاكم.
وبعد نص ساعة فتحوا الباب فوجدوه قد تنيح، تارك هذا العالم إلى الحياة الأبدية. كان ذلك في يوم 9 يونيو 1914. ولما كان أحد العمال بيقوم ببناء المقبرة وقد أمسى عليه الوقت ولا يوجد لديه مصباح، كان سيتوقف لولا ظهور حمامة من النور ظلت ترفرف على المكان حتى أكمل العامل مقبرة القديس الأنبا إبراهام قديس القرن العشرين.